الله حلو. ابو المرور جاي wrong side. يحجون علينا. اي بس انا من اجي wrong side، لا، هنا انت لازم توقف، ما يصير. هذا ليش يعني؟ ومرات الواحد ليش يضطر يروح wrong side؟ من وراء الازدحام، من وراء الاختناق، الشوارع مختنقة بالسيارات، هذا السبب الواحد يضطر يروح wrong side. وسنوية مالتي. أنا بالعكس، أنا ويا القانون، أحب القانون، أحب ألتزم يعني، والدليل أنا هاي عندي إجازة وسنوية مالت الدراجة.